Hello، السلام عليكم. اليوم راح اسوي لكم مرقة سمك. هنا عندنا سمكة بني مال عمارة، وهنا عندنا حبة بصل يعني وحدة، وهنا عندنا نص باقة كرفس ونوميتين، وهنا عندنا طماطة. تمام، هسه اخلي الدهين، ابقوا وياي. هسه خليت الدهين، انزل البصل، خليه ينحمس حيل. خليه يذبل، ابقوا وياي. انا اريده بعد يعني حيل يذبل، على مود شنو؟ اذب الطماطم والكرفس والنوم البصرة، على مود اقل السمكة واخلي معجون وياها. هنا قاعد اشرب بيبسي. هسه ادير الطماطم، هم نظل نحمس بيها. هسه ادير الكرفس والنوم بصرة. هسه شو اسوي؟ اغطيه، اريده يذبل على مود اخلي المعجون وبالاخير الملح. هسه هنا غطيته، خليه يذبل، اخلي المعجون والملح. هسه هنا ايش عندنا؟ فلفل حار، 7 بهارات، شوي كركم، وفلفل هذا صحاح. يعني كلهن نحمسهن سويه بهالطريقة. هسه هنا عندنا معجون خاشوقتين، هم نحمس. تراني ما اكل يعني السمك وهاي السوالف، الحمام بنين نباتية يعني، بس امي يعني تحبها. هسه هنا خلي اول طاسة وهاي الثانية. مو هسه نخلي الملح، بالاخير لما تفور. تمام، فار لو جريدي قري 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 قري. عم امزح معكم. يلا استنوا اقل السمكة، جت الشبكة. يلا عيني ابقوا وياي. هسه هنا قصيت السمكة، هاي شوية ملح، شوي راح ارش عليه فوقها ملح على مود اقليه. هنا راح اخلي شوية زيت وعبيط. هنا راح انزل اول وحدة، هاي الثانية. هسه فارت عندنا، نحط الملح. خلنا نشرب بيبسي وارجع وياكم. هسه فارت عندنا المرقة بهذا الشكل، واستوى عندنا السمك همين هذا باعوا بهذا الشكل، قليناه. هسه شنو ننزله وين؟ بالمرقة بهذا الشكل، شوية ونحركه، شوية هيك نحركه بهذا الشكل. شوفوا شلون تصير عندنا مرقة يعني ثخينة وطيبة. وتعال ننظف خضرة ونسوي زلاطة بهذا الشكل. أنا أريد أذوقها بس ما أقدر لأن مرقة سمك. استنوني شوية، أنا هم يعني كنت أقول أريد أذوقها بس ما أقدر، يعني سمك ما أكل لا سمك لا لحم لا دجاج. إذا حسيتوا تعرفون شلون استوت بس تباعون هذا الدهن يعني وين صعد لي فوق. تمام، هاي النوم بصرة يعني خلوها بكبرها بهذا الشكل، إذا كسرتوها راح تعطيكم بيها مرورة. يلا ابقوا وياي. هسه غطيناها بين ما نسوي الخضرة والزلاطة، ابقوا وياي. هسه نظفت هاي الخضرة والليمون، وهذا خيار عطروزي ما ادري طعروزي. تمام، هسه نرجع نصب المرقة. وهنا ملاحظة نسيت اقول لكم، سويت لكم بصل بالسماق، وتعالوا يلا نصب المرقة. نسيت اقول لكم اذا سويت يعني العائلة سوت دورة السنة، ويدي اسمع الوائلي، اذا العائلة سوت دورة السنة يوم 1/10 بساحة التحرير كلكم معزومين، اخوتي على راسي. تعالوا نرجع نصب المرقة. باعوا شوفوا شلون صعدت لي فوق بهذا الشكل. يلا تعالوا نصبها، والله شو اشتهيت اكلها هذا الشكل. تعالوا نصبها. متابعين يا حلوين، كملت عندنا هاي المرقة مالت السمك بهذا الشكل، باعوها. هذا بني مال عمارة، مو قطان ما شو يسمونه انتم. يعني شوفوا فخينة وحلوة. يلا عيني سهمكم العافية. يلا عيني، انتظروني بفيديو اخر انزل لكم بهذا الشكل. صحتين وعافية، مع السلامة، اموت عليكم يا احلى متابعين. يلا bye bye.